إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله الأمين. أما بعد، عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى يأمرنا بالأخوة فيما بيننا ونشر الرسالة المحمدية فيما بين الناس عامة. إن الله سبحانه وتعالى يقول هذه الأمة المحمدية مخاطبا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. أيها الفضلاء، لا شك إنكم تعلمون مفهوم هذه الآية القرآنية المجيدة كاملا. إن هذه الآية المباركة تحمل في طيها رسالة عامة لسائر المسلمين العائشين في العالم كله، في أي بقعة من بقاع الأرض، فإنها تقول لكل فرد مؤمن بالله سبحانه وتعالى: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن هذه الآية تركز عنايتنا ألا نخاف إلا الله، ألا نتقي إلا لله سبحانه وتعالى، لأن الله سبحانه وتعالى هو الناصر، إن الله سبحانه وتعالى هو قادر على كل شيء، وكل شيء مهين أمام الله سبحانه وتعالى. كما إنه أهلك كثيرا من الأمم قبل هذه الأمة المحمدية التي كانت مدعية بأن الموت لا يأتيه، وإنها صنعت كثيرا من المباني نحتا من الجبال، رغم أن الله سبحانه وتعالى أهلكها ودمرها وقطعها، كما أشار إليه القرآن: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة، كذب الثمود وعاد بالقارعة، فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. فيا أيها الناس، إن الله هو الله الذي هو ربنا، إنه أهلك كثيرا من الرجال الذين كانوا يدعون بأنهم رب الناس، ولكن الله سبحانه وتعالى أهلكهم. فلماذا نخاف هذه المنظمات الشريرة؟ ولماذا نحذر هذه الهيئات الشيطانية التي لا تزال تبدي نواجذها أمام الناس ولا سيما أمام المسلمين، محذرة
مخففة. رغم ذلك إن هذه الآية تقول لنا وتخاطبنا: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون. إن الأمة المحمدية هي الأعلى. إن الأمة المحمدية هي حاكمة للعالم كله. إنها خلقت للحكومة. إنها خلقت للسيطرة على العالم كله. لماذا هي خائفة؟ لماذا هي حافلة؟ ولا شك إنها قد خلت من قوة الإيمان. إنها قد خلت من حماسة الإيمان، ولا سيما الشباب المسلمين الذين يقولون نحن مسلمون، ولكنهم يخافون كل مرحلة ويخافون كل لمحة، وإنهم تزلزلت أقدامهم أمام هذه المنظمات الشيطانية المعادية لله سبحانه وتعالى وللرسول صلى الله عليه وسلم. يا أيها المسلمون، ألا إنكم مؤمنون حقا فلا تخافوا إلا الله. عليكم أن تتمسكوا بشريعة الله، فالله سبحانه وتعالى ينزل علينا الرحمة، ينزل علينا النجدة، ينزل علينا المدد. فيا أيها الناس، ولا سيما يا شبان المسلمين، انظروا إلى الأمكنة المقدسة التي دمرت، التي أهلكت. انظروا إلى المسجد الأقصى، إنه يناديكم كما إنه كان ينادي السلطان صلاح الدين الأيوبي. ولا شك إن هذه الشخصية البارزة إنها انتزعت هذا المسجد الأقصى من أيدي الإنكليزيين ومن أيدي اليهود والنصارى. وكذلك اليوم إن هذا المسجد الأقصى يناديكم، وإنه يعنف ضميركم بأن تستيقظوا من سباتكم ومن غفلتكم. فيا أيها الشباب، عليكم الاستيقاظ وعليكم التنبه وعليكم التقدم نحو هذه التحديات التي قدمت من قبل المنظمات الشيطانية. إن الله معنا، إن الله معنا، إن الرب معنا، إن الله سبحانه وتعالى يحافظنا كما حفظ الله سبحانه وتعالى محمدا صلى الله عليه وسلم في غار حراء، كما حافظ، كما نصر المسلمين في ميدان بدر. فإن الله سبحانه وتعالى أيضا يحافظنا، أيضا ينصرنا، ولكن بشرط أن نؤمن بالله سبحانه وتعالى إيمانا كاملا حتى يخالط حب الإيمان بدمائنا ولحومنا وجسدنا. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.